كل عام وانتم بألف خير أصدقائي. أكلتنا اليوم رز بحليب. حبيت لكم إنه الحليب لما غليته طلع عليه قشطة كتير حلوة، حبيت بس فرجيكم إياها. خلينا نبلش. طبعا أنا هون تقريبا استخدمت حوالي اللترين حليب، بس غلو كنت مجهزة الرز. الرز طبعا لازم يكون قليل، وفي ناس بتسلقه وبتحطه بالرز، أنا ما بحب، أنا بحب بحطه بالرز ينسلق عفوا بالحليب. وحطيت له تقريبا شي كاسة مي، وبعدين بس استوى الرز كتير منيح حطيت علبة قشطة دوبتها بشوية حليب وحطيتها فوقهم، وكمان حطيت السكر تقريبا، حطيت حوالي 6 معالق سكر، وحطيت كمان تقريبا حوالي المعلقتين كتير كبار نشا. وبعد ما استوى طبعا الرز وغلى الحليب كتير منيح حطيت النشا، ومع التحريك المستمر وحطيت ماء زهر، هي طبعا بالمرحلة الأخيرة. وهيك استوى معي الحليب، ومثل ما لكم شايفين سماكته كتير حلوة. وهون سكبته، إن شاء الله تعجبكم وبالعافية.